فيما يخص البطاقة الوقودية أحبتي المشاهدين كثير من الناس ما مفتهمين الموضوع قالوا مطلع عام 2024 راح بعد تفويل السيارات بالوقود راح تكون عن طريق البطاقة الوقودية واني مع وزارة النفط بهذا الشي ناس تقول ازود وقود على البطاقة مارتك الماسر ما للراتب وناس تقول كذا وناس تقول كذا المهم الماسر ما للراتب ما للعلاقة بالبطاقة الوقودية البطاقة الوقودية من المفترض هي وزارة النفط تخصص بطاقة وقودية خاصة بتزويد الوقود للعجلات شون وزارة التجارة اصدرت بطاقات تلكترونية وزارة النفط ايضا راح تصدر او صدرت او باشرت وراح تباشر الى اخره بالبطاقة الوقودية بطاقة خاصة بتزويد الوقود للعجلات كثير من الناس قالوا زين احنا مو موظفين شنون وان كنت مو موظف تقدر تحصل على بطاقة وقودية وتعبية رصيد اكيد ومن خلال تزود الوقود من البنزين خانات زينية شون البطاقة الوقودية شون يجي بياه فلوس كذا على ما اظن يعني وحسب اعتقاد يبن انت تعبي بياه رصيد مثل 100 الف دينار 150 الف دينار 250 وتقوم عاد انت من تفول البنزين تسدد لبو البنزين عن طريق البطاقة الوقودية هاي حتى شن هو يقضون على الفساد الموجود ويقضون على كثير من الحالات السلبية الموجودة في البنزين خانات وهي طبعا قلت لك ظاهرة حضارية لازم نواكب العصر جميع المواطنين يقدرون يحصون على البطاقة الوقودية عن طريق بطاقة السكن وجنسيتك تقدر ان تطلع البطاقة من خلال المنافذ اللي هم يحددوها وزارة النفط بفلان مكان بفلان مكان بفلان مكان تقدر ان تروح تطلع بطاقة وقودية بعد ما كنت تطفلوس وكذا احيي حقيقة وزارة النفط العراقية على هذا المشروع الناجح وبارك الله بكم وبجهودكم ونتمنى ان العراق يتطور اكثر واكثر واكثر يعني العراق هو بلد النفط ونتمنى ان النفط يكون موجود والبانزين في كل مكان وزمان لا يكون عندنا ازمة بالبانزين في المحافظات والله ازمة كذا ما اريد اسمع وما احب اسمع بنيو تكون ازمة في احدى المحافظات والله بانزين ماكو لانه محترامات يا عيب وما تليق بين احنا كعراقيين صار عندنا ازمة بالمحافظة الفلانية يعني انا قبل فترة سمعتك وازمة بالمحافظة الفلانية بانزين ماكو سرة واصل هاي صارت قبل سنوات وراحت ان شاء الله بس لا قبل فترة صارت في بعض المحافظات ازمة لا هاي تنحس بنقطة عن محتراماتي واتمنى من الحكومة العراقية ان توفر القاز والبانزين في جميع المحطات الحكومية ومحطات تعمل 24 ساعة بدون توقف يقدر المواطن في اي لحظة يروح يفول بنزين وتحياتي الاعلامة على الدلوين